السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم حسن عمران من مجموعة ديال فري فور المغرب. دونك إن شاء الله هذه حلقة جديدة من حلقات ديال سوق الجربية. الهدف منها هو غادي نوريكم كيفاش اون فا كريي دي بروفيل واللي غادي نافيكتوهم لدي زيتيليزاتور. كيفاش هاد القضية ديال لي بروفيل؟ دونك هنا مثلا ناخدو ستيلو كحل من الأحسن. دونك مثلا عندك بروفيل، غتكري انت واحد لو بروفيل بحال هكا. نكري واحد لو بروفيل بحال هكا. دونك او نيفو ديال هاد لو بروفيل هذا بروفايلز او نيفو ديال هاد البروفيل هذا غادي نعطيو حنا واحد سيغتان زوتوريزاسيون. غادي نعطيو سيغتان زوتوريزاسيون اللي هما بالخضر ياك كما تشوفوا تلونها بالخضر، وغادي نعطيو اوسي سيغتان ريفيو دونك اللي هما ريفيو دونك اللي غادي نعطيوهم بالاحمر. اوكي دونك هنا غادي نعطيو واحد سيغتان زوتوريزاسيون سيغتان ريفيو اللي يكونوا او نيفو ديال هاد البروفيلات. او نيفو من بعد ما تنكريو حنا واحد البروفيل هذا دونك حنا تنجيو تناسوني نعطيو واحد ليوتيليزاتور واحد اليوزرز واحد اليوزرز تنعطيهم تنافيكتهم هاد البروفيلات. نقول هاد اليوزر هذا اللي مافيكتنا هاد البروفيل هذا دونك راهما عندهم يديروا هاد الاشياء هادو اللي بالخضر وهاد الاشياء اللي بالحمر راهما نو سون با اوتوريزي. دونك هذا هو الهدف من هاد الحلقه هادي، سي غادي نكري واحد البروفيل وغادي نافيكتو سيرتان يوزرز بسيرتان زوتوريزاسيون. دونك على بلاص ما نبقى حنا ندخلو اشاك فوا لي زيتيليزاتور ونعطيوهم لي زوتوريزاسيون اللي خصهم، لا غادي نكريو حنا بروفيل واحد مجموعه فيه مجموعه ديال لي زوتوريزاسيون فيهم مجموعه ديال لي مجموعه ديال الريفيو. دونك هذا هو الهدف من هذه الحلقه ديالنا ديالهم ان شاء الله الكريم باذن الله. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ غادي ندخلو او نيفو ديال لو جي بي دونك كوم سا. دونك غادي ندخلو الموديل هوب تك تك. دونك من بعد شنو غادي نديرو؟ دونك اللي من بعد غادي نديرو سيكور غادي من بعد ناجوتيو واحد لي زيتيليزاتور غادي نامبورتيهم او نيفو ديال لا نيو ال دا هوب. دونك امبورتاسيون دو نوفو زيتيليزاتور نديرو ريشيرشي كهما بروفيل واحد بروفيل جوج. دونك نديرو كوم سا هوب هوب امبورتي انفويي. الوغ من بعد ما درنا بحال هكا غنجيو نديرو هنايا او نيفو ديال الا بغينا نكريو سميتو بروفيل. دونك غنجيو هنا نديرو تاك تاك دونك ادمينستراسيون بروفيل. دونك من بعد ما نجيو نديرو بروفيل غادي نكريو واحد البروفيل معين. دونك غادي نسميو هاد البروفيل هذا مثلا بروفيل ستاجير. دونك ستاجير. دونك هنايا نديرو بروفيل باغ ديفو، حنا ما بغيتش يكونو بروفيل باغ ديفو. دونك وهاد البروفيل هذا اللي يكون فيه سيغتان زيتيليزاتور ايزون لو دروا باش يموديفيو لوغ مو دو باس سي نيسيسيت. دونك هنايا او نيفو ديال لانترفاس دو بروفيل عندنا جوج ديال لي انترفاس ستاندار و سامبليفي. شنو الفرق بيناتهم هو اللي غادي نشوفوه دابا ان شاء الله. دونك هنا انترفاس سامبليفي كما تشوفوا هنا عندهم محدودين، ولكن درنا انترفاس ستاندار. دونك هنا انترفاس ستاندار هنا تعطيك بزاف ديال الاقتراحات اللي يمكن لك انت ديرهم تاجوتيهم وتبريمو كيف ما انت بغيت. دونك انا غادي نعطيوها سامبليفي من الاحسن. دونك هنايا باش نسهلو القضيه مثلا هاد ستاجير من يجيو هنا الاسيستونس. دونك هاد الستاجير يمكن له يكريي دي تيكي. دونك هنايا يكريي دي تيكي يمكن له فواغ دي تيكي ديال واحد الجروب. مثلا ستاجير مثلا نعطيوه في واحد لو سيرفيس اي تي يمكن له يكريي يمكن له يكري دي تيكي بيان سور لان هو يوتيليزاتور غيكون في لونتربريز. اذا الا كان عنده شي بروبليم ولا شي حاجه يمكن له يكرييه. يمكن له يدير ان سويفي واش يمكن له اجوتي سويفي الا كان هو الدوموندور ولا اجوتي سويفي دي جروب اسوسيي مثلا نعطيو هذا. دونك لي تاش يمكن له اجوتي تاش الا كنا عطينا سميتو افيكتاني لواحد لو تشيكي ياك. دونك انسي دو سويت. دونك هنا الفاليداسيون دونك هنا لا يمكن له بور كريي اون دوموند بور كريي ان انسيدون سي بون. دونك غنديرو لو sauvegarder مثلا. دونك هنا cycle de vie او تشيل. دونك utilisateur دونك هادشي كامل غيبدا يبان ليه كوم سا. دونك يمكن له يدير واحد ريزيرفاسيون يمكن له يقرا واحد اللي عليه في ايكي. دونك نوت بوبليك ودونك هاد في اليو ار اس بوبليك ما غاديش نعطيوها له. دونك انسي دي سويت. دونك انا الا رجعنا البروفيل درت انا بروفيل ستاندار انترفاس ستاندار درت انايا sauvegarder. دونك هنا غادي نرجع له باك. دونك رجع اسيستونس. دونك غادي هو غادي يكون باقي عنده هذاك. دونك هنا الا درنا له السيكل دو في وجيستيون كذا وهادي باش يقدر يشوف فقط لي يشوف لي دوكيومون يعني دوكيومون يمكن ليه يشوفهم. يمكن له اجوتي ما يمكنلوش يسوبريمي مثلا ميتر اجور non plus ou moins les contrats là information financière administrative là budget là contact fournisseur الا بغينا يتكلف لنا بشي مهمه صغيره مثلا غتعطيه مثلا sauvegarder. غتعطيه مثلا لو باك ملي يشوف لي زورديناتور لي مونيتور مثلا اللي عندنا في لو بارك. دونك لي ريزو
les imprimantes اللي كاين عندنا des imprimantes réseau donc le consommable ainsi de suite donc هنايا téléphone فيك انترنت غادي نحبسو داكشي ما غاديش نعطيو بون هاد شو certains choses donc انا بالنسبه لي زوتيليزاتور انا ممكنلكش اجوتي alors باش ناجوتي لي زوتيليزاتور غتجي لهنايا utilisateur دونك غادي تجي لهنايا البروفيل كيما تشوف انا البروفيل واحد وجوج اوتوماتيكمون مسيليكسيوني لي سيلف سيرفيس اوكي سيلف سيرفيس دونك هنا غادي نقدروا نطيحوا فواحد لو بتي بروبليم دونك هنا الا درت لنا بير 1 دونك غادي نجيو نديرو له نقولوا له ابيلياسيون انا غادي نعطيوه ستاجير دونك اللي غادي تبان لينا هنايا سميتو في البروفيل ديالنا دونك انا ستاجير نقولو هنا مود ريكورسيف نقول له وي اوكي دونك انا اجوتي دونك هنا عنده ولا جوج ديال هنا ولا جوج ديال هنا ولا جوج ديال سميتو ديال لي بروفيل اوكي ميم سي انت غتسيليكت غادي تسوبريمي هذا غادي يبقى اوكي الوغ هنا الا رجعنا لي زوتيليزاتور رجعنا لبير 2 دونك هنا اوتوماتيكمون مسيليكسيوني ليه سيلف سيرفيس دونك هنا الا بغيتي تاجوتي لي سميتو بروفيل ستاجير تقول له مثلا انا كورسيف تقول له من احسن وي كوم سا هوب لا دونك سي بون دونك ها هو تسيليكسيوني ليه هنايا دونك دابا انا سيبوز انا بغيت نسوبريمي السيلف سيرفيس ديال او نيفو ديال بيريود دونك راه ما غاديش يتسوبريما اوكي ما غاديش يتسوبريما دونك هنا غادي يبقى اوتوماتيكمون لانه هو بروفيل باغ ديفو هنا غادي نوريكم كيفاش غادي نعالجوا هذا البروبليم هذا اوكي الوغ دونك هنايا ال دي درت انا بير 2 دونك نخليوها باقي فريش باش نشوفوا هادشي انه واخا تسوبريمي انت سيلف سيرفيس غادي يبقى ازيرتي اوكي دونك ازيرتي 13 دونك كيما تشوفوا اخوان الكرام هنايا عنده بيردون دونك هنا عنده جوج ديال لي بروفيل سيرفيس ستاجير دونك هنا ستاجير واخا هو بار ديفو ستاجير واخا حنا سيليكسيوني بقى له سيرفيس دونك كيفاش حنا غادي نكوريجيو هاد البروبليم سيرفيس دونك هو ستاجير دونك هو البارك يمكن له يشوفها لي لي زوتوريزاسيون اللي عطيناها لي زورديناتور دونك كيما تشوفوا ان هادي ديزاكتيفي ما يمكن ليناش حنايا سميتو سميتو نموديفيوها دونك اسيستون دونك هنايا مثلا ندخل دابا التيست هنايا دونك هنا يمكن له يشوف لي بليسيات اللي عندنا بحال هكا انسي دو سويت راه هنا ما يمكنلوش يدير حتى شي موديفيكاسيون كيما تشوفوا ما كاين لا اونجستري لا والو هكا اوكي دونك انسي دو سويت دونك هنايا يمكن له يشوف تيكي يمكن له كري تيكي دونك يمكن له يشوف لي فورنيسور يمكن له يشوف لي كونتاكت يمكن له يشوف لي دوكيومون دونك هنا لي زوتي يمكن له اجوتي مثلا دي نوت كان يمكن له اجوتي دي نوت او نيفو ديال الكتاب هادي انسي دو سويت دونك هنا بالنسبه للبير 1 دونك بير 1 دونك كيبقى حتى هو نفس البروبليم عنده ماشي بروبليم ولكن حنا خليناه اوكي 13 راه هنا كيما تشوفوا عنده جوج لي بروفيل الو ساشون هنا سيلف سيرفيس يمكن له اجوتي شي لعيبات واحده اخرى يمكن له يدير دي ريزيرفاسيون حنا ما بغيناش يبدا يدير دي ريزيرفاسيون وهذا هو البروبليم اللي تيطيحوا فيه بزاف الاخوان اللي سيرتو اللي تيعطيو دي بروفيل بحال هكا الو باش تكوريجي هاد البروبليم هذا باش ما يبقايش يبانوا لك هاد الجوج هذا دونك غادي ديكونيكتي بعدا غادي يدخل المود يعني اللي عنده سميتو مود ادمينستراتور كوم سا غتجي لهنايا الجينيرال غتجي عفوا غادي تجي البروفيل ياك ما غتجي البروفيل غتجي لهنايا سيلف سيرفيس اللي هو بروفيل باغ ديفو غادير ليه بحال هكا غادي دير ليه بروفيل باغ ديفو غادي سيليكسيوني اوكي ابري سميتو غادي تجي لي زوتيليزاتور غادي تجي لي زوتيليزاتور غادي تجي او نيفو ديال بيرا ياك دونك هنا بالنسبه لبيرا دونك هنا ابيلياسيون دونك هنا غادي تحيد له سيلف سيرفيس غادي تحيد اوتوماتيكمون دونك دير لو سوبريمي ديفينيتيفمون دير لي انفويي دونك سي بون راه هو سوبريما دونك عاوتاني نجي لوتيليزاتور بير 2 اللي كنا عقلتو حنا حيدنا له سيلف سيرفيس خلينا ستاجير راه هو تعاود سيليكسيون لانه بروفيل باغ ديفو راه واخا تحيدو تاعيا تحيدو 70 مره راه ما غادي يبقى دونك غادي دير ليه بحال هكا غادي دير ليه سوبريمي ديفينيتيفمون الوغ انفويي الوغ سي بون دونك دابا الا مشينا ديسيليكسيوناو درنا بير 2 اللي كان هو فيه جوج دونك غادي تعطي له مود باس كوم سا الوغ ازيرتي كوم سا دونك كيما تشوفوا هو ما بقاش لنا هذوك جوج دونك هو بقى له فقط البروفيل ادمي بروفيل ستاجير دونك كان هو هذا الهدف من الحلقه ديال اليوم دونك نوريكم كيفاش انك ديباسي داك البروبليم انك بدا يبانوا لك جوج ديال لي بروفيل وان فقط سميتو انه فقط سميتو
تعطيو البروفيل اللي هو فيه بوحدو، لان تكون عندك واحد البروفيل بار ديفو اجوتي شي واحد البروفيل يعني تاخد جوج ديال البروفيل، لان الاخر بروفيل بار ديفو ممكنلكش تحيدو. ولا بغيتي تحيد هذاك لو بروبليم خصك تكون شويه ذكي، خصك ديزاكتيفي داك لو بروفيل بار ديفو. يعني سيبوزون دابا اي يوتيليزاتور انت اجوتي شي وانت ديزاكتيفيتي البروفيل بار ديفو، خصك اجباري عليك تعطيه واحد لو بروفيل معين باش يمكن له يدخل. دونك هذا كان هذا هو الهدف الحلقه ديال اليوم. دونك هذيك اللعيبه ديال باش تحيد البروفيل وما نبقاش هذوك جوج البروفيل كياخذت لي شويه ديال الوقت باش ندير هاد لا فيديو هادي. دونك فوالا ابري سميتو ديزاكتيفيت لو بروفيل بار ديفو باش يمكن ليا نعطيه فقط البروفيل واحد. دونك حاجه وحده باش انا الا دخلت هنا جي بي، دونك هنايا درنا لو مود باس بحال هكا. دونك مثلا بغينا نعطيو واحد لونتيتي معينه واش ما بقيتش عاقل، دونك هنا عندي واحد لونتيتي ستاجير. دونك هنا مي غادي نعطيه مثلا ما بغيتش انا هاد لوتيليزاتور ستاجير ما بغيتش يدخل ليا الروت اوكي. دونك غادي نجي هنا لادمينستراسيون غادي نعطيه يوتيليزاتور. الوغ مي غادي يدخل يوتيليزاتور غادي يدخل سميتو مثلا بير 2. الوغ ما يدخل بير 2 دونك هنايا عنده لونتيتي بار ديفو، دونك هنا غادي تعطيه ستاجير اوكي. اونتيتي اللي هي ستاجير، اونتيتي لي ستاجير. دونك هنا ما غادي يدخل اوتوماتيكمون يدخل اونتيتي ستاجير ساو. دونك هنا غادي نديرو له حنا ديكونيكتي، دونك حنا نديرو له بير 2. دونك غادي نعطيوه مثلا شي 13. دونك حنا ممكنش يكون عنده هادي. دونك كيما تشوفوا هو دخلنا اوتوماتيكمون لونتيتي ستاجير اللي هي تعتبر لاربوريسونس. دونك هنا هو الا كري واحد لو تيكي معين، شوفوا هنا باش كري واحد لو تيكي معين. دونك هي دير لو بير 2. ديك ممكن وريتها لكم قبيله ولكن انا غادي نوري لكم مثلا بروبليم بي سي ستاجير مثلا بحال هكا. الو مثلا بحال هكا. الو هي بير 2 كوم سا. دونك ها هي سميتو دوموندو، لان حنا بويسكو عطينا له يعني يمكن له يكري تشيكي ويمكن له يشوف بزاف ديال الحوايج. دونك نديرو نتا جي ال بي كوم سا جي ال بي. هنا اوتوماتيكمون انت ترجع للشركه تلقى سيليكسيوني اونتيتي ستاجير. دونك هي بي سي ستاجير ها هو سميتو لقينا ها هو سميتو راه سيليكسيونات يعني راه هادي. دونك ما تدير لي نتا اتريبيي كوم سا. هو غادي تعطيه سوا لي زوتيليزاتور غادي تعطيه سميتو لي زوتيليزاتور لو مون كي سون اوتوريزي واللي يعني سون اوتوريزي كيف شرحت لكم من قبل. ولا سميتو تقدر تعطيه سميتو بار جروب نتايا كوم سا. ها هي جروب مثلا سوا ستاجير سوا جروب اي تي اوكي. لان بوسكو ستاجير دونك انا اللي بوسكو انا ما عطيتش له الحق. علاش ما بانوش لي انا ليوتيزاتور ستاجير؟ لان سميتو في البروفيل ديالهم ما عطيتش لهم الحق سميتو ما عطيتش لهم الحق سميتو يكون اسيني. باغ كونطخ ما غاديش نمشي باغ كونطخ انا بوسكو انا مكرييش واحد لو جروب ستاجير. دونك انا كريت واحد البروفيل ستاجير دونك هو كنت كريته من قبل. دونك انا عاطينو اتريبيي اوكي اتريبيي وانا بو اتر نوتيفي درت له نو. دونك سي بور سلا هو بان ليا وما طلعش لي في الاخرين. دونك لا بغيتي تدير له بحال هكا خصك ترجع البروفيل خصك ترجع ستاجير. دونك خصك ترجع هنايا الاسيستانس. دونك هنايا غادي تعطيه واحد اللعيبه ديال اسيني. دونك غادي تعطي ديك اللعيبه ديال اسيني باش يمكن له سميتو يمكن لك تافيكتي لهداك لوتيليزاتور اللي هو ستاجير. دونك هذا بالنسبه لك الحلقه ديالهم. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا القضيه ديال لي زونتيتي والقضيه ديال لي بروفيل والقضيه ديال الجروب. سي فوز افي دي كيسيون نيزيتي با. ان شاء الله في الحلقه الجايه غادي ندخلوا شويه ديال لانفونتير. دونك شويه ديال لي زانفونتير سميتو لورديناتور لي زانفونتير ريزو كيفاش كنا نديرو لانفونتير او نيفو ديال نوتر بارك انفورماتيك ولا او نيفو ديال واحد لا ديريكسيون سيستيم دانفورماسيون ولا او نيفو ديال الشركه ديالنا. دونك انسي دو سويت. دونك غادي ندخلوا شي حويجات زوينين وشي حويجات غادي يعجبوكم ان شاء الله باذن الله الكريم. دونك بالنسبه لها هي هذه تعتبر لا بارتي مهمه ديال لادمينستراسيون ديال لي يوتيليزاتور. دونك هي لا بلوبار دي شوز هنا الانسان تعرف فيها هي لا بارتي ديال لادمينستراسيون. دونك ابري غادي نشوفوا القضيه ديال لي تيكي ولا تيكي ريكورون. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله ستيلاس وكل شيء. دونك si vous avez des questions n'hésitez pas. donc ça fait un grand plaisir de répondre sur vos questions. donc voilà وتتمنى لكم بدايه اسبوع موفقه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.